باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین اما بعد فقد قال امیر المومنین علی علیہ السلام فی نہج البلاغہ لا ينبغي للعبد ان يثق بخصلتين العافیہ والغنا العافیہ والغنا نعمتان وإذا يشكر العبد على هاتين النعمتين فالله سبحانه وتعالى يزيد في نعمه كما ورد في الآية المباركة لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وعن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وبالشکر تدوم النعمہ فالصحة نعمة والغنا نعمة أخرى فقبل أن يأتي المرض على الإنسان العاقل أن يستفاد من الصحة في طاعة الله في أداء حقوق الله في أداء حقوق الناس في قرب الله في خدمة الناس عليه يستفاد من هذه النعمة. إذا لم يستفد من نعمة الصحة فسوف يكون مريضا ففي هذه الحالات قد لا يتمكن من أداء الواجبات إذن قد لا يتمكن من خدمة الخلق وأداء حقوق الله فيخسر ويحصل له الحسرة في الدنيا والآخرة. فإمام علیہ السلام يريد أن ينبهنا علينا أن لا نعتمد على الصحة أن هذه دائمة، لا، اليوم موجودة غدا ما موجودة، فعلينا أن نستفاد من الصحة بأقرب الوقت وبأحسن الطرق وبأقصر الطرق في الصلاة والصوم والحج وكسب الحلال وغير ذلك من الأمور. إنسان يستفاد من هذه الصحة للتعلم والتعليم، يستفاد من هذه الصحة. وبعد ذلك الغناء إذا نعمة، فإذا إنسان لا يؤدي واجباته المالية مثل الخمس والزكاة ولا يدفع الصدقات المستحبة ولا يفعل الخير من نشر الكتب وبناء المدارس وغير ذلك من الأمور، هذا الغناء لا يبقى غناء دائمي بل ينقلب يوما ما إلى الفقر فلا تفيده الحسرة بل يحاسب يوم القيامة حساب الأغنياء ولا يمكن عنده أن يكون عذرا يوم القيامة يقول أنا ما وفقت. الله وفقه بالغنى ولكن ما فعل الخيرات، ما قدم لآخرته كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد ووجدوا ما عملوا حاضرا. وفي الآية الأخرى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى. فالإنسان لا يترك الحسنة الصغيرة والله هي منجية. والفقر عندما يأتي قد يأتي لأن الإنسان ما استخدم الغنى في طاعة الله. فإذا إنسان لا يستخدم نعمة الغنى في طاعة الله فينقلب الغناء إلى الفقر بسبب النقمة الإلهية. فنسأل الله التوفيق وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.